بسم الله، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه سريعه، وصفه شتويه بالخف توجد مرقه بطاطا على السريع. بسم الله. عندنا في كيكوطه نديروا شويه زيت. بسم الله. نديروا معاه بصل، حبه بصل، نزيدوا عليها اللحم. تقدروا ديروها بلا لحم، كميه تاع اللحم اللي عندكم. اللحم انا حليته شويه، هذا غير صدر تاع الدجاج، حليته شويه باش يطيب لي بالخف. الوصفه ولا اسهل، ما تديش كاع الوقت. نديروا عليه من الملح حسب الرغبه، بصح انا ندير ملعقه صغيره على حسب الكيكوطه تاعي. نقلوهم شويه. دروك هنا بعد ما تقلات لي كما راكم تشوفوا، دروك نزيد عليها شويه النار، نزيدوا عليها شويه تاع طماطم مصبره، نقلوها هي ثاني باش تجينا بنينه. شوفوا هنا بعد ما تقلات لي ديما ما نغفلوش عليها، الطماطم تنخرج بالخف. بعد ما تقلات لنا الطماطم مليح، دروك ندير عليها هاد التوابل. عندي كزبر، ثوم مطحون، اذا ما عندكمش المطحون ديروا طازج، فلفل احمر، زنجبيل مطحون يعني سكنجبير، فلفل اسود. نقلوهم شويه باش يعطونا البنه بيان سور. ودروك نديروا عليهم البطاطا. هذه بطاطا قطعه بهذا الشكل هذا. نخلو مع بعضهم، خلو يدنا خفيفه عليها باش ما تحرقناش. هذه وصفه ولا اسهل، تكوني مزروبه هذا ما يليق. مرقوها مرقه بطاطا هايله. الكزبر مطحون راح يعطيها واحد البنه هايله. دروك نبلع عليها باش تطيب وتعقد، ونرجعوا فيما بعد. شوفوا هنا بعد ما طابت لي، شوفوا لاصوص جات ثقيله معقده على ما تاع بصح، يعني كميه لاصوص خليها كيما تبغوا بزاف. خلوها كيما راهي، تبغوا قليل خلوها تزيد تنشف شويه، بصح انا ولادي يحبوا لاصوص يبغوا ياكلوها مع الخبز. شوفوا كي راهي ثقيله. شوفوا هنا في هذه المرحله هذه نديروا لها الجوا تاع حار بها واحد البنه، ونديروا لها هنا شويه قزبر ومعدنوس، ورقه واحده تاع كرافس قطعتها معاهم، تعطيهم واحد البنه ولا اروع. شوفوا هذه كميه تاع لاصوص كيما حبيتوا. دروك نغرفها قدامكم في صحن التقديم ونوريها لكم ان شاء الله في الشكل النهائي. نخلو غير هذا يغلي معها واحد 5 دقائق ولا
ونحطو رشه خفيفه ظريف ونطي عليها باش هذاك الجوا تاعها يطلق البنه تاعه. هذا هو الشكل النهائي تاع الوصفه تاع اليوم، مرقه بطاطا على السريع كي تكوني مزروبه، هذا ما يسلكك. ان شاء الله تجربوا الوصفه تاع اليوم وتعجبكم. اذا عجبتكم الوصفه اشتركوا معايا في القناه باش يوصلكم كل جديد، وما تبخلوش عليا بالإعجاب تاعكم باش تدعموني. والسلام عليكم ورحمه الله.